رامي نزل الشغل وسابني، وببص من العين السحرية لقيت جارتي كالعادة مواربة البيت. جريت عليها وبدون أي مقدمات زقيت باب شقتها، لقيتها اتخضت مني وقالت: انت عايزة ايه؟ ابعدي عني، امشي روحي على شقتك. شقتي ايه يا ام شقتي؟ انت من ساعة ما دخلت هنا وانت كل شوية تفتحي الباب بتتجسسي عليا في الطلعة والنازلة. انت ايه حكايتك؟ انت بشر ولا جن ولا ايه؟ انطقي. ولقيت صفاء جارتي بترد عليا وبتقولي: انت اللي بشر ولا جن؟ انت ايه حكايتك؟ وايه اللي جابك تسكني هنا اساسا؟ البيت ده بتاع اهل ابويا، كلهم ماتوا هنا بطريقة غريبة، كل واحد مات بطريقة. يعني عندك الشقة اللي تحت دي شقة عمتي الست ورد، اللي في يوم فتحنا الباب عليها بعد ما قعدنا نخبط عليها كتير لقيناها شالقة نفسها. ولا الشقة اللي فوق اللي انت قاعدة فيها بتاعت عمي الله يرحمه، وبرضه مات هنا بنفس الطريقة، لقيناه مدبوح في المطبخ ومحدش يعرف هو قتل نفسه ولا حد قتله. وجيت انت سكنتي هنا. ثواني كده يا ست صفاء، انا جوزي هو اللي اشترى الشقة دي وقال لي ان اشتراها من واحد مهاجر كندا. ايوه يا اختي، ما هو اللي مهاجر كندا ده يبقى ابن عم، ما استحملش يقعد هنا وباع الشقة وسافر. يا خبر، يعني الشقة دي فعلا كل اللي بيدخلها بيموت؟ البيت كله يا سلمى، البيت كله اللي بيدخله بيموت. طب وانت ايه اللي مقعدك هنا رغم التاريخ المهبب ده؟ هعمل ايه؟ مفيش مكان اروح، وللأسف مش لاقية مشتري للشقة دي خالص، لان كل اللي بيجي يسأل عن الشقة الناس تحكي له اللي بيحصل في البيت. اللي انا مستغرباه انت ازاي لسه عايشة لحد دلوقتي يا سلمى؟ وانا كمان مستغربة زيك. بس على فكرة انا شفت عمتك ورد دي من اول يوم جيت فيه هنا، من يوم فرحي. ياه عمتي ورد، وانا كمان بشوفها كتير. يلا ربنا يرحمها بقى، وربنا يرحمنا من المكان ده. بعد كل اللي سمعته ده جريت على الشقة ولقيت زلزال حصل تاني، بس المرة دي زلزال شديد قوي. والغريب ان انا بس اللي حاسة بيه ومتأثرة بيه، مفيش اي حاجة اتحركت من مكانها. وبعد كام ساعة جه رامي، قلت له اللي حصل بيني وبين جارتنا، لكنه صدمني صدمة اكبر لما قال لي: جارة ايه بس يا سلمى اللي انت سألتيها؟ جارتنا اللي في الشقة اللي قدامنا ماتت من واحنا في شهر العسل. انا لسه عارف الكلام ده من البواب تحت. لا يا رامي لا، ما تقولش كده، انا هتجنن، انا عايزه اروح عند ابويا وامي دلوقتي حالا. اهدي بس يا سلمى، بصراحه بعد اللي بتقوليه انا بقيت خايف اني بات هنا. ماليش دعوه يا رامي، انا عايزه امشي دلوقتي. يلا يلا يا رامي نمشي. بقولك ايه، انا هوديكي عند امك وانا كمان اروح عند امي. انا بصراحه محتاجه اقعد معاها شويه. طيب يلا زي ما تحب. خلاص يا سلمى، ادخلي يلا البسي، انا مستنيكي هنا. ودخلت عشان البس، لقيت ديمونة واقفة في المراية قدامي وبتقولي: ها، لسه مصممة على القعاد هنا؟ عشان تعرفي ان محدش يقدر يتحداني يا سلمى. ابعدي عني، سيبيني في حالي. انت دمرتي حياتي باظت بسببك. انا ما فرحتش من اول يوم جيت فيه هنا. انت اللي جيتي مكاني برجلك وما سألتيش عني ولا عن المكان. خلاص يا ديمونة، انت كسبت الرهان، انصرفي بقى. لقيت على باب الأوضة المجنون اللي تحت. ايه ده، هو انت كمان ميت هنا؟ بس المرة دي ما لقيتوش بيبتسم لي، المرة دي عينيه حمرا، وقال لي: كله نصيب يا سلمى، اللقا نصيب، والفراق نصيب، والموت نصيب، وانت ونصيبك. لقا، فراق، موت. موت يا سلمى. انت عايز مني ايه؟ وايه اللي فتح لك الباب؟ انا معايا كل المفاتيح وكل الابواب صحابي. يا رامي انت فين؟ الحقني. لقيت ديمونة ردت عليا وقالت: مش هيرد عليكي، اصله خلاص ما بقاش موجود. لا يا ديمونة، موجود وهنمشي من هنا. اللي انت عايزاها نعمله. انصرفي يا ديمونة وسيبيني في حالي. رد عليا المجنون وقال: التأخير ما كانش في صالحك يا سلمى، للأسف فات الميعاد وجه وقت الجحيم. لقيت ديمونة والمجنون ماسكين ايد بعض وبيقولوا كلام غريب مش عارفة اكرره تاني، لكن في اخره بيقولوا: هي العالم الاخر، الموت،
الموت، الموت. هو أنا بقيت بعلو حسي أقول يا ناس، يا ناس حد يلحقني، بس مين يسمعني؟ لقيت باب الأوضة اتقفل عليا ومش بيفتح. يا رب، يا رب أعمل إيه؟ يا رب نجيني، أنا ماليش ذنب في كل ده وإنت عالم بحالي. لقيت الدنيا بتلف بيا، فضلت قاعدة على الأرض ومغمضة عين، وفي دقايق كل ده اختفى. ولقيت رامي فتح الباب وقال لي مالك يا بنتي، كل ده لسه ملبستيش؟ هلبس يا رامي، هلبس خلاص، ثواني وهطلع لك. رامي قال لي ها أنا مستنيكي بره. أنا متأكدة إن كل اللي بيحصل لي ده حقيقة، لكن الغريبة إن رامي ما بيشوفش حاجة ولا بيسمع صوتي. وبعد ثواني طلعت الرامي وأنا لسه ما غيرتش هدومي، ولميت حاجتي في شنطة وقلت له يلا يا رامي أنا جهزت نفسي. إيه ده؟ أنت اتجننتي ولا إيه؟ هتنزلي بالبيجامة يا سلمى؟ أيوة، مش عايزة أغير، المكان هنا مش أمان خالص، أنا لميت الحاجات المهمة. يلا بينا، مفيش وقت. طيب يا حبيبتي يلا نمشي من هنا بسرعة. ونزلت جري من غير ما أبص لا يمين ولا شمال. ركبت العربية ورحت على بيت بابا وماما، وأول ما شفت أمي ياه يا سلمى، أخيرا يا حبيبتي ربنا نجاكي وجيتي في حضن تاني. الحمد لله يا أم، أنا هبقى كويسة طول ما انتوا معايا. طيب يا طن، أنا جبتلك سلمى اهو، معلش بقى عشان الوقت اتأخر، أنا هروح أبات عند ماما علشان ورايا شغل الصبح. لقيت بابا بيجري على رامي وبقول له ايه يا ابني ما تبات معانا هنا، ايه المشكلة؟ الوقت اتأخر. لا يا عمي معلش، أنا محتاج كمان أقعد مع أمي شوية. طيب يا ابني على راحتك زي ما تحب. ومشي رامي، وأنا كل اللي كان نفسي فيه إني أرتاح وأنام في حضن أمي اللي كله أمان. ولقيت ماما بتقولي يا بنتي مش عايزة أضايقك، نامي براحتك وأنا هقوم أنام بره. لا يا ماما خليكي جنبي، أنا خايفة أنام لوحدي، عشان خاطري خليكي معايا. أمي ردت عليا وقالت كان مستخبيلك فين كل ده يا سلمى؟ كنت لسه صغيرة يا حبيبتي على الجواز والهم ده. نامي يا حبيبتي، نامي وأنا قاعدة جنبك. وكان رامي قاعد عند أمه، والحوار بينهم كالآتي يا رامي، أخيرا يا حبيبي وديتها عند أمها وهتيجي تقعد معايا؟ أيوة يا أم، بس حاسس إني ما كانش ينفع أمشي وأسيب البيت. لا يا رامي فوق كده، أنا مش مستغنية عنك، وبعدين خلاص اللي احنا عايزينه حصل، أنا ماليش غيرك في الدنيا ومفيش أي حد يقدر يبعدك عني ولا حتى حتة العيلة دي. خلاص يا أمي اللي حضرتك تشوفيه. أمال فين طارق أخويا؟ طارق بعد يا أخويا ما كان قاعد معايا هنا طلع عند مراته، ما انت عارف إنها لتاتة وتحب تعرف منه الأخبار. يا خوفي منها يا أمي، يا خوفي منها بجد. يا حبيبي وانت مالك ومالها، بكرة لما تيجوا تسكنوا هنا هي هتبقى في حالها وانتوا في حالكم. المهم انكم تنوروا البيت وتيجي سلمى هنا وتنفذ اللي انا عايزاه ان شاء الله يا أم. يلا تصبحي على خير وانت من اهله يا حبيبي. يلا انا هروح اقعد عند خالتك شوية. وطارق اخو رامي في شقته مع نجلاء مراته، وكان باين عليها انها متضايقة قوي. طارق بيقول لها مالك يا نوجة متضايقة كده ليه؟ وهفرح ليه يا سي طارق؟ انت مش بتقول ان اخوك ومراته هيجوا يشرفونا هنا؟ وطبعا الست مرات اخوك عيلة في تانية ثانوي. رايحة فين يا حبيبتي؟ رايحة الدرس. جاية منين يا حبيبتي؟ جاية من الدرس، وانا ابقى خدامة اللي خلفوها. وانت دخلك ايه يعني يا نجلاء؟ هم هيقعدوا في شقتهم وانت قاعدة في شقتك، مفيش اي اختلاط بينا وبين بعض. وانت عارفة ان امي عايزة تستفرد بيها شوية، يعني انت ملكش لازمة. بقولك ايه يا طارق، انت عارف اني ما بحبش اقعد مع حد، انا زي الفريق ما حبش شديد. بقولك ايه يا نجلاء، اتعدلي كده بدل ما اعدلك، ملكيش دعوة بحد وخليكي في حالك، انت فاهمة؟ انت بتزعقلي يا طارق. طيب انا هوريك هعمل ايه، اعملي اللي تعمليه، انا هدخل انام، ده انت ولية نكدية. الله يسامحك يا شيخة. هاجري يا اخويا نام، والله لو اوريكي يا اللي اسمك سلمى انا هعمل فيكي ايه. وتاني يوم الصبح صحيت من النوم وافتكرت حاجة مهمة قوي، وناديت على بابا وقلت له صباح الفل يا بابا،
بقولك ايه، بعد اذنك انا عايز اطلب منك طلب، عارفة انه صعب بس لازم اروح هناك تاني. تروحي فين يا سلمى؟ اوعى يكون اللي في بالي. ايوه يا بابا، عايزة اروح الشقة، اصل نسيت المية مفتوحة هناك. يا بنتي ما تخلي رامي يروح يقفلها، هو احنا ناقصين؟ احنا متلبشين خلقة. معلش يا جماعة حقكوا عليا، رامي في الشغل وخايفة يتخانق معايا. طيب يا بنتي أمري لله، يلا بينا نروح وربنا هو الستار بقى. ورحنا هناك أنا وبابا، وقدام العمارة اللي جريت منها امبارح بالبيجامة جمدت قلبي وقلت يلا يا بابا، يلا نطلع، مفيش حل غير كده. يلا يا بنتي أمري لله. وطلعنا الشقة، بس الصدمة اللي محدش يتوقعها إن الشقة فاضية، فاضية من العفش. وبابا قال لي يا خبر اسود ومنيل، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، العفاريت سرقوا العفش وشخبطوا على الحيطان كمان. قلت لك يا سلمى بلاش نيجي هنا. أما أنا الصدمة خلتني مش عارفة أقول إيه ولا عيد إيه، وكل اللي عليا بقوله مستحيل، مستحيل ده يحصل يا بابا، هو في عفاريت بتسرق العفش؟ بابا قال لي يلا يا بنتي نمشي من هنا عشان خاطر ربنا، في داهية العفش، في داهية كل حاجة. أنا لازم أكلم رامي يا بابا، لازم يجي دلوقتي وشوف لنا حل. ماشي يا سلمى، هنكلمه بس تحت العمارة، يلا بينا ننزل من هنا بسرعة. ولما نزلنا تحت كلمت رامي وقلت له اللي حصل. رامي رد عليا متعصب وقال لي يا خبر ازاي ده يحصل، يا خراب بيتك يا رامي، كل ده منك انت يا سلمى، اقول عليكي ايه، ما انا كنت قاعد في بيت اهلي زي الفل. يا رامي مش وقته الكلام ده، يلا بسرعة نشوف هنعمل ايه. وبعد دقايق رامي جالي وطلعنا الشقة، ورامي قال مفروض نعمل ايه دلوقتي يا ست سلمى؟ هنعمل ايه يعني؟ مفروض نبلغ البوليس، هي دي عايزة كلام؟ بوليس ايه؟ انت هبلة؟ انت عايزة البوليس يفتكر اننا مجانين؟ مفيش اي حاجة تثبت ان في اثار سرقة او كسر في الباب، والمحضر ولا هيكون ليه اي لازمة. انا عن نفسي يا ابني فوضت امري لله، حلال على العفاريت وهعتبرهم فدية لبنتي. طب وبعدين يا عمي هنعمل ايه؟ هنقعد فين؟ بقولك ايه يا ابني، هات شقة تانية اقعدوا فيها، وبيع دي هنعمل ايه يعني؟ شقة تانية. للأسف يا عمي اللي كان هيشتري الشقة لغى الاتفاقية معايا وقال لي اني غشاش وكنت هدبسه في شقة مسكونة، لولا ان ولاد الحلال دلوه وقالوا له ما ينفعش يعيش هنا. خلاص يا ابني الأمر لله، مؤقتا تقعدوا في بيت العيلة لحد ما الشقة دي تتباع، هنعمل ايه يعني يا ابني؟ خلاص يا عمي أنا موافق، هتيجي معايا يا سلمى النهاردة بالليل عند ماما. معلش يا رامي خليني بايتة مع بابا وماما كمان يومين. خلاص يا ستي زي ما تحبي. ولما روحت مع بابا لقيته هو وماما قاعدين يواسوني ويقولولي اسمعي يا بنتي، كل حاجة لها نصيب، حاجتك دي ما كانتش من نصيبك ويمكن ربنا جعلها فدا ليكي، احمدي ربنا انك خرجتي من الموضوع ده على خير، واحدة غيرك كان زمانها اتجننت. بس ازاي يا جماعة، ازاي العفاريت اللهم احفظنا تسرق العفش؟ انا هتجنن يا بابا. هنعمل ايه دلوقتي؟ انا عارفة اني فقرية من يومي، والله العظيم يا جماعة انا كنت مرتاحة قوي للشقة، ولولا اللي حصل فيها ما كنتش مشيت ابدا ولا سبتها. سلمى يا حبيبتي انا امك وبقولك ربنا يعوض عليكي، وبالنسبة لقعادك مع حماتك مش هيطول بإذن الله. رد بابا عليها وقال ولو طول يا بنتي ولا أي حد ضايقك تعالي هنا، بيت أبوكي مفتوح في أي وقت. يعني من رأيكم إني أروح يا جماعة؟ بابا رد عليا وقال لي أيوة يا بنتي، الأصول بتقول كده علشان الناس ما تفتكرش إنك مش عايزة تقعدي معاهم أو مش بتحبيهم. خلاص يا بابا هعمل زي ما حضرتك قلت، وهروح بكرة عند حماتي وهعملها مفاجأة الرومي. خلاص يا حبيبتي ربنا يهدي سرك. وتاني يوم كلمت رامي وقلت له خلاص يا رامي أنا جاية لك يا حبيبي. بجد يا سلمى بجد أنا كنت زعلان قوي وبقول لنفسي هو معقول كل واحد فينا هيقعد في حتة؟ معلش يا حبيبي أنا هاجي بكرة بإذن الله. خلاص يا حبيبتي وأنا مش عايزة أضايقك، وقت ما تحبي تيجي تعالي أو كلميني وأنا هاجي أخدك. ماشي يا حبيبي يلا سلام.
وبعد ما قفلت مع رامي قلت لماما معلش يا ماما هروح لحماتي دلوقتي واعملها لهم مفاجأة. ماشي يا حبيبتي ربنا معاكي، ولما توصلي ابقي كلميني طمنيني عليكي. حاضر يا ماما سلام. ومشيت من بيت أمي ورحت لحماتي، بس اللي صدمني إني لقيت هناك أيوة هي ديمونة. يا ترى إيه اللي هيحصل معايا أنا وديمونة في بيت حماتي، وهتصرف معاها إزاي؟ كل ده هتعرفوه أكتر في الحلقة الجديدة، انتظروني.